السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير، أدام الله عليكم الصحة والعافية. أحبتي الكرام، موضوعنا الليلة بخصوص الاعتداء الإرهابي الذي استهدف منشآت النفط السعودية. ولكن المملكة العربية السعودية هي أرادت ذلك بحيث أنها أطالت يعني مدى 8 سنوات من الحرب لم نخرج لطريق. سياسة المملكة العربية السعودية في إطالة الحرب، شراء الولاءات، وإقصاء قيادات، وإظهار قيادات جديدة، تبادل الأدوار، عدم صرف مستحقات الجيش الوطني، عدم الجدية في إنهاء الحرب في اليمن. لا ندري ما هي الأسباب العميقة، ولكن من حيث أداء السعودية فاشل من الدرجة الأولى، الأداء العسكري والأداء السياسي نعلم أن عليها ضغوط. هي أرادت الضغوطات الدولية، فعلا موجودة الضغوطات على كافة الدول. ما في ذلك نلاحظ ما يحصل في أوكرانيا، في يعني من حرب لا نستطيع أن نوصفها في أوكرانيا، بالضغوطات والعقوبات على روسيا. ولكن روسيا لديها القرار، تتصرف بحكمة، لديها أولويات، خطة، تعرف ماذا تصنع، ماذا تفعل، لديها هدف. ولذلك لا يؤثر عليها الضغوطات، ولا تلتفت للضغوطات، ولا تلتفت للعقوبات. لذلك السعودية لم تستفيد من خلال 8 سنوات. السعودية أبدت حسن نيتها، تدعي إلى الحوار بين المكونات السياسية في اليمن للخروج بحل ينهي الحرب ويحقق السلام. ولكن ماذا كان الرد؟ هل قبل الرد بالترحيب من قبل ميليشيات الحوثي الإرهابية؟ لا. تكلمنا في السابق على أن الحوثي الآن لديه القدرة على تحديد الوقت، تحديد المكان، تحديد الزمان، تحديد الهدف، تمام، وإصابة الأهداف بدقة. ولذلك نتمنى من الحوار الذي سيعقد في العاصمة السعودية الرياض بأن يخرج بنقاط يتفق عليها الجميع، تنهي تواجد إيران وأذرع إيران في اليمن، وتقضي على هذه الجرثومة الخبيثة، مجموعة طائفية، مجموعة عقائدية، لا تؤمن بالشراكة، لا تؤمن بالحوار، ما تؤمن إلا بالمشروع الإلهي. لديها مشروع، المشروع هذا يعني مصدره إيران. المشروع هذا مشروع كبير، ليس مشروع على مستوى اليمن فقط، بل على مستوى الجزيرة العربية. ولذلك نحن مدمر، اليمن مدمر،
اليمن تدمر يعني لا نهائيا، اقتصاديا، سياسيا، ثقافيا، من كل الجوانب مدمر. ولذلك الهدف الرئيسي والذي سيتضرر هي السعودية. نحن شعب لدينا خبرة نقاتل فيما بيننا من زمان. يعني السعودية في خطر إذا لم تتنبه السعودية، وأعتقد أنها لم تستفيد ولم تصحو نهائيا. من وجهة نظر العامة أنا يعني أؤيد وجهة نظر العامة دعم الجيش الوطني، إعادة الشرعية وتمكين الجيش الوطني من كافة مقومات التحرك القتالي، دعمه بالمستلزمات القتالية، المعدات، دفع رواتب الجيش الوطني في استمرار، فتح يعني ليس والفتح فتح المطارات، الموانئ، على المملكة العربية السعودية أن تبدي حسنيتها بأنها خالصة مخلصة صادقة في الأهداف التي تم الإعلان عليها بأن بموجب دخولها اليمن: إعادة الشرعية، بناء جيش حقيقي، دعم الجيش الوطني بقوة بحيث يتحرك على الأرض، عدم التعامل مع القرارات مع الضغوطات الدولية. والله لا نحتاج طيران، والله لا نحتاج الطيران. الجيش الوطني قادر أن يحقق ما لم يحققه الطيران خلال 8 سنوات وفي فترة وجيزة. لا يحتاج طيران ولا يحتاج مستلزمات قتالية، يحتاج معدات قتالية، يحتاج سلاح نوعي، يحتاج إمكانيات، يحتاج تعزيزه في الرواتب، ترتيب إعادة وترتيب صفوف الجيش الوطني، تمكين القيادات الفعالة والقيادات المؤهلة والقيادات التي تحمل يعني شهادات، خبرة، كفاءة، نزاهة، حضور مشرف على الميدان. الجيش سينطلق بدون الطيران. إمكانية الطيران والصواريخ والخسارة هذه ليش ما يتم دعم الجيش الوطني فيها؟ لدينا جيش، لا يوجد جيش، يعني لا يوجد مثيل للجيش الوطني. الجيش الوطني بحاجة إلى دعم حقيقي، دعم صادق. أما هذه سيستمر الحوثي بقصف المنشآت وسيصل إلى قصورهم. الآن هذه هي فرصة السعودية، فرصة المملكة العربية السعودية. تحرير الحديدة من السهل تحرير الحديدة، لا. لماذا تلتفت المملكة العربية السعودية إلى الضغوطات الدولية التي هي شريكة فعليا في مساندة ودعم ميليشيات الحوثي لكي يبتزوا السعودية؟ متى ستصحو السعودية وتخرج من هذا السبات، من هذه الغفلة، من هذا الإحباط، من هذا التخلف؟ ادعموا الجيش الوطني. الجيش الوطني كفيل سيحقق ما لم تحققوه أنتم طوال 8 سنوات، والله في فترة وجيزة. لماذا هذا التخاذل؟ ثانيا، إذا كنتم صادقين مع الشعب لا تصدقوا مع القيادات
لا تصدقوا مع القيادات التي تسكن في فنادق الرياض أو في القاهرة أو هنا وهناك. لديكم قاعدة شعبية، قاعدة يعني قيادات ميدانية متواجدة على الأرض، ادعموا وتواصلوا مع القيادات الميدانية التي هي على الأرض، اتركوا من هم في الفنادق. والله لو تدعموا الجيش الوطني الذي هو على الأرض مرابط في كل الجبهات بالمبالغ التي تصرفوها على المسؤولين اليمنيين اللي هم ساكنين في الفنادق وخارج الوطن، أشرف لكم، وسيحقق الجيش الوطني إنجازات عظيمة. لكن أنتم أغبياء، مسؤولين هاربين في فنادق الرياض ويستلموا مخصصاتهم رواتبهم يعني شهريا يعني بإسراف، والجيش الوطني شهر بعد شهر بدون رواتب، بدون تغذية، بدون إمكانيات. لكن أنتم لن تختاروا الطريق الصحيح. إلى متى ستظلوا على هذا الموال، على هذا العبث؟ دمرتم اليمن سياسيا واقتصاديا وثقافيا. نحن الآن يعني أصبحنا نفكر فيما بعد الحرب، كيف سنواجه الشعب، يعني الجيل، الأطفال، لماذا سنواجههم؟ الشعب أصبح كله يعني يرتاح لما يقوم به الحوثي تجاه السعودية تمسكت بالمسؤولين الهاربين من أرض الوطن إلى فنادق الرياض، تغدق عليهم بالأموال وهمشت الجيش الوطني. إذا كنتم دعمتم الجيش الوطني وسلمتم لهم السلاح النوعي، سلمتم مستحقاتهم، هل الحوثي اليوم يعني قادر على قصف المنشآت السعودية؟ مستحيل. الجيش كان على أسوار صنعاء، الجيش كان على يعني على مشارف خط عمران صعدة، الجيش كان في مران، الجيش كان في يعني في كتاف، الجيش كان ما يعني إيش الذي حصل؟ الجيش يعني لا، الجيش يعني عنده الكفاءة وعنده القدرة، لكن الكفاءة ليست عندكم. نتمنى أن تصحو السعودية من سوءتها، نتمنى من الله أن لا يصيب أي مواطن في الوطن العربي أي مكروه ما أصاب اليمن. نرجو منكم دعم الجيش الوطني. الجيش الوطني بحاجة إلى دعم، وهو سيحقق الإنجازات، سيحقق الانتصارات. واتركوا الاستعراض في الطيران. الاستعراض في الطيران لم يحقق على الأرض شيء. عندما تأتي يعني تحسب كم يعني تكلفة الطلعة الواحدة حق الطيران، كم تكلفة يعني الصواريخ، كم تكلفة، بإمكانك كم لو أتيت أن تحسب حقوق الجيش الوطني، إمكانية الجيش الوطني،
ما يحتاجه الجيش الوطني لن تساوي شيء، والله لن تساوي شيء. استفيدوا من الأخطاء السابقة. إيران لن ترحمكم، إيران لن ترحمكم. إيران لا تكن للشعب يعني للوطن العربي الحب والاحترام، ولا تتمنى له السلام، ولا تتمنى. إيران لديها مشروع إرهابي، مشروع إجرامي، مشروع يعني انتقامي. تذكروا أن اليوم في المنشآت، بكرة في قصوركم. لا تفكروا على أن قصوركم في أنحاء المملكة بعيدة على الاستهداف. الحوثي أصبح أذكى منكم. بإيش أذكى منكم؟ بخبرات إيران، لأن إيران صادقة ومخلصة. تحياتي لكم.